السلام عليكم شباب بنات، اتمنى الكل بخير وصحة وعافية. اذا حاب تصعد متابعينك على تطبيق الانستغرام بدون برامج، بدون حسابات وهمية، باعتبار ان الحسابات الوهمية صار بها تعقيد كلش هواي، فاليوم جبت لكم افضل طريقة حتى تزيد بها متابعين التليجرام واضافة الى اللي هو الانستغرام، وبدون حساب وهمي وبدون برامج وكل هاي الدوخة. راح تتوجهون لهذا البوت اللي راح تلقون الرابط مالته موجود اسفل هذا الفيديو. بعد ما يفتح لك البوت راح يفتح لك بهاي الواجهة. اجي على ابدأ الان. بعد ما يفتح عندك البوت، هنا عندك اول شيء الهدية اليوميه، كل 24 ساعة تقدر انه انت تاخذ هديه. فهسه انا هنا راح اضغط على الهدية اليوميه، انطاني قد 200 نقطه، ممتاز جدا. هسه اخذت الهديه. هنا عندك انت انه تقدر تشتري، طبعا موفر لك اللي هي الطريقة المدفوعه وموفر لك اللي هو الطريقة المجانية من خلال اللي هو الحصول على النقاط. يعني مثلا عندك هنا الدعوات، هذا الرابط اللي هو راح يكون رابط تاخذه نسخ وترسله لجماعتك، الشخص راح يسجل عن طريق هذا الرابط فراح تحصل على انت نقاط، تمام. اضافه لذلك عندك هنا يقول لك اشترك بقناه التلي، عندك كود الهدية يوفرونه دائما على قناتهم اللي موجودة بالتليجرام، تقدر تاخذه من خلال قناة التليجرام اللي هم راح ينشروها لك هنا، مجرد تضغط على اشترك قناة التلي. شراء النقاط راح تقدر انه انت تتواصل ويا المطور وراح تقدر انه تشتري نقاط اذا حاب تشتري نقاط من داخل البوت. عندك تحويل النقاط، تقدر انه ايضا انت تشتري اللي هي عفوا تحول النقاط من حساب الاخر عن طريق هاي العمليه، مجرد انه انت تاخذ ال ID مال حسابك اللي موجود بالتليجرام وتضيف كمية النقاط اللي تريدها وتنطي ارسال. هنا عندك اللي هو طلب الخدمه، لكن قبل ما نروح لطلب الخدمة اذا تلاحظون هنا عندنا 10,350 طلب مكتمل، معناها انه هذا البوت كلش ناجح. هاي الطلبات المكتمله عندكم اكيد. يعني هنا عندك الدعم الفني، حتى اي مشكلة تواجهك لا سامح الله تقدر انه انت تتواصل ويا المطورين اللي موجودين، وطبعا الدعم متوفر على مدار 24 ساعة. عندك هنا زر اللي مكتوب عليه طلباتي، راح تراسل الطلبات من داخل الموقع وش قد انه انت باقي لك العدد المتبقي من خلال الخدمة اللي انت طالبها. عندك هنا قناة الاكواد، هاي قناة الاكواد مثل ما جاي تشوفوها. هنا حاليا نجي على مثلا طلب الخدمه، عندي هنا 6200 نقطه. اذا اجي على طلب الخدمة عندي اقدر انه انا اطلب خدمتين، يقول لك هنا السعر كل 2 نقطة متابع واحد، تمام؟ يعني هنا عنده الحد الاقصى اليوم اللي تقدر تطلب به متابعين 25,000 متابع، والحد الادنى 200 متابع. عندك التليجرام نفس الحالة، 70 نقطة لكل مشترك، الحد الادنى 10 والحد الاقصى اللي هو 1000. فمثلا انه انا اطلب متابعين انستغرام، اجي على انستا متابعين، راح يقول لي هنا ارسل لي الكمية اللي انت تريدها، على سبيل المثال ارسل له 200 وانطيه ارسال. راح يقول لي الان ارسل user حسابك بالانستا اللي موجود طبعا. فمثلا شلون اضيف ال user؟ بهاي الصيغة راح تقعد انه انت تضيف لل user، ركز وياي، تكتب ال at وبعدها تضيف user حسابك وتنطيه هنا ارسال. راح يقول لك جاري البحث عن ال user، راح يقول لك انه هذا الحساب اللي هو خاص بك ام لا، تنطيه على تاكيد. وهسه راح يقول لك جار ارسال طلب انستا، تم ارسال طلب انستا بنجاح للكذا user اللي هو انا طلبته. اذا نجي على الطلبات، okay، راح تلقى اللي هو الطلب الخاص بك، ال user، الحاله، رقم الطلب المطلوب وهاي الامور، تمام يا عمري؟ اذا نروح هسه على حسابنا اللي موجود بالانستغرام راح نشوف الطلبات اللي وصلتنا او الاضافات. بدأت الاضافات توصلنا مثل ما جاي تشوفون قدامكم، هاي قبل اللي هي 2 ثانية. طبعا انت كل ما تحدث، وطبعا كل الحسابات حقيقية، ركز وياي. يعني هذا حساب ب 2000 متابع، يعني الحساب حقيقي 100%. اذا نحدث هنا راح تشوف ان الاضافات تزيد عندك مثل ما جاي تلاحظوها قدامكم، ومثل ما قلت لكم الحسابات كلها 1000 متابع وفوق. فهذا كان ابرز ما بالموضوع. استخدموا البوت لانه كلش راح يوالمكم. اتمنى الكل يستفاد من هذا الشرح، واذا استفادتوا like واشتراك، كل الرابط اسفل الفيديو. تحياتي لكم.